Hello everyone, welcome back to Learning English with Mr. حباس. اليوم إن شاء الله رح نكمل الأزمنة المضارعة ورح نتكلم اليوم عن ال present perfect continuous، زمن المضارع التام المستمر. هذا هو الدرس الرابع. ما هو المضارع التام المستمر ومتى نستخدمه؟ ما هي قاعدة تكوينه؟ كيف بننفي في هذا الزمن النيجاتيف sentences؟ وكيف بنسأل في هذا الزمن الانتروجاتيف form؟ وأيضا رح نحكي عن الشورت فورم وعن علاقته بالحاضر present وكيف ممكن يكون له علاقة بالفيوتشر أيضا. Okay, before we go any further, please make sure you subscribe and hit that bell icon so you're notified every time I post a new lesson. والآن خلينا نبلش بالدرس. Let's get started. Present perfect continuous talk about actions that started in the past. يتحدث عن حدث بدأ في الماضي in the past and have gone on happening until now وما زال مستمر إلى الآن، إلى الوقت الحاضر. عشان هيك بنحكي له perfect continuous. إذن بدأ في الماضي in the past وما زال مستمر إلى الوقت الحاضر. وممكن may continue happening in the future. إذن ممكن يظل هذا الحدث مستمر شغال في المستقبل. ناخذ نشوف هدول الأمثلة عشان نفهم أكثر. I have been teaching English since 2009. شو معنى هاي الجملة؟ يعني أنا بدأت أدرس اللغة الإنجليزية منذ عام 2009. إذن أنا بدأت أدرس في الماضي وما زلت إلى الآن بدرس. I still teach English. إذن بدأ في الماضي وما زال مستمر. Okay. Number 2. Nadia has been feeling quite sick for several weeks. إذا نادية بدأت في الماضي تشعر بأنها مريضة وما زالت إلى الآن تشعر بأنها مريضة for several weeks لمدة أسابيع. إذا هي منذ أسابيع إلى الآن وهي تشعر بأنها مريضة. إذن بكل بساطة لما أنا بلشت أعمل في شيء من الماضي ولساتني شغال في هذا الشيء بستخدم ال present perfect continuous. أوكي، الآن من خلال الأمثلة راح نكتشف مع بعض قاعدة التكوين. I have معناها أنا، مع ال I بدي استخدم الهاف. إذن مع الاي اليو الوي والذي الجمع بشكل عام بستخدم الهاف. في المثال الثاني عندي نادية. نادية طبعا singular name اسم مفرد فبستخدم الهاز. إذن المفرد مثل الهي الشي الإ أو أي اسم مفرد بستخدم الهاز. إذن عندي هون have ثم has. Very nice. Then في عندي been ثم الverb with ing form. Verb with ing form. إذن have or has plus been plus the verb with ing form. Very nice. So this is the grammatical form for the present perfect continuous. طبعا ممكن استخدم الشورت فورم. I can use the short form وأحكي I've been
teaching for example. إذا I've, you've, apostrophe, VE. إذا I have بتصير I've, you have, you've, the same thing, we've, okay. ومع المفرد بستخدم الapostrophe S. For example, he has, he's, she has, she's been playing for example. Okay, very nice. ومع النيجاتيف sentences في النفي مع negation بستخدم not. have not or has not. So this is easy. وممكن استخدم الشورت form ايضا في النفي. have not haven't has not hasn't. Okay, very nice. إذن simply ببساطة ممكن احكي انا بالنفي I haven't been teaching English since 2009. Okay, very nice. Okay, بالنسبة للinterrogative form questions كيف أسأل in the present perfect continuous, I think it's pretty simple. الموضوع بسيط جدا. Let's take this example. خلينا نشوف هذا المثال. He has been playing for too long. أكيد he أخذت has been playing ing. اوكي، خلينا نحول هاي الجملة لسؤال. موضوع جدا بسيط، فقط switch the subject الفاعل with the verb. بنعكس الفاعل مع الفعل المساعد have or has. So has he been playing for too long؟ صارت عندي سؤال. إذن has he has صارت عندي هون has he. إذن صار عندي هون سؤال. Has he been playing for too long؟ ممكن طبعا الجواب بده يكون yes, he has been playing for too long. وإذا كان الجواب no, he hasn't okay been playing for too long. ممكن أسأل بال WH questions أي أداة استفهام، ما في أي مشكلة. ممكن أحكي أنا how long مثلا. How long has he been playing؟ الجواب he has been playing for too long، يعني له فترة طويلة بيلعب. اوكي، very nice. هذا بالنسبة لموضوع الquestion كيف أسأل بال present perfect continuous. very nice. Okay, now let's see these examples. خلينا نشوف هدول الأمثلة ونستخدم زمن ال present perfect continuous بشكل صحيح عشان نفهم أكثر. The first one. طبعا في الجملة الأولى بدي أستخدم the verb learn. الفعل learn يتعلم. You learn English since the first grade. إذن أكيد اليو تأخذ have. ممكن أستخدم short form وأحكي you've. أوكي، القاعدة بتحكي لي بعدين عندي been then learn لازم نستخدم ال ing form. شو صار معنا الجملة؟ أنت مثلا تتعلم في إنجليزي، بدأت تتعلم اللغة الإنجليزية في الماضي ولساتك مستمر وبتتعلم اللغة الإنجليزية. هون أنا حاطط فترة since the first grade، منذ الصف الأول. إذا ممكن أنا الآن بالصف العاشر. أوكي، إذا بدأت أتعلم إنجليزي، لساتني مستمر بتعلم إنجليزي، وممكن إني أنا أكمل 11 توجيهي، ممكن أكمل college university جامعة. إذا بدأ إلى الآن وممكن يستمر في المستقبل. very nice. number 2. she is tired. هي تعبانة. she for more طبعا بستخدم study. she studies of course إذا بدي استخدمها في present simple for more than 4 hours. إذا هي متعبة.
استخدم ال present perfect continuous. الشي بتاخذ has been و study. اكيد بدي استخدم ال ing form. اذا هي بدأت في الدراسة والى الان هي تدرس، وحطيت فترة زمنية اكثر من 4 ساعات. يعني هي بدأت تدرس واستمرت خلال ال 4 hours تدرس، فبالتالي بستخدم ال present perfect continuous. she has been. طبعا عندي هون she is tired، يعني في عندي دليل ان هي لها فترة طويلة بتدرس. اوكي، اذا بنلاحظ في ال present perfect continuous انه بيكون في فترة طويلة منطقية. اوكي very nice. هون عندي question، في عندي question mark، بالتالي في عندي سؤال، فلازم انتبه انه السبجكت بده ينعكس مع الفيرب. طبعا ال helping verb اكيد الهاب او الهاز. اوكي، how long، بما انه عنده هون الهي فبالتالي he has بتصير has he. how long has he، بنكمل القاعدة has he been. بدي استخدم play بصير playing. اوكي very nice. اذا كم المدة، قديش إله بيلعب، معناها انا بسأل عن مدة زمنية، بالتالي في فترة هو كان يلعب، ممكن 2 hours، ممكن 4، ممكن اكثر. اوكي very nice. the last example here، اخر مثال، my father all day، وبدي استخدم work يعمل. اكيد my father مفرد، فبالتالي has، القاعدة تحكي لي been، ثم work بستخدم ال ing form all day. اذا عندي ابي بدأ في الماضي يعمل، إذا all day طول اليوم. فأنا لما بحكي أبي بشتغل طول اليوم معناها في فترة طويلة من العمل، فبالتالي بستخدم present perfect continuous. أوكي very nice. إذا من بداية اليوم لنهاية اليوم وأبي بيشتغل. أوكي very nice. Hopefully this lesson will be useful for everyone. على أمل إنه هذا الدرس يكون إن شاء الله مفيد للجميع. And if you guys enjoy this lesson, please come back for more videos on this channel English with Mr. حباس. نراكم في لقاء قادم إن شاء الله. Until next time, see you guys. Bye bye.